الا كان العلاج شحال هادي، الدور ديالو هو علاج المرض وصافي. دابا تطورات الوقت، ولينا كنبحثوا على ظروف العيش ديال ذاك المريض. ما بغيناش باقي غير يتعالج، يعني بغينا ذاك السيدة الا عندها 25 عام ولا عندها 40 عام تعيش الحياة ديالها طبيعيه، سواء كانت ام او كانت بنت باقا صغيرة او مراة كبيرة كتعيش الحياة ديالها. مراة كبيره، انا عندي مريضه مثلا، انت عندك مرض اللي تزوجات ولدات، وحده مشات للعمره، وحده يعني تزوجات بنياتها وحضرات ليهم. يعني عندنا بزاف الحالات اللي عاشوا ديك الحياه، ياك استاذه؟ كنظن انه عاشوا الحياة ديالهم. كاين اللي كان مازال ما تزوجش والحمد لله من بعد تزوجات وكان عنده وليدات، c'est possible. يعني هذه حوايج اللي الحمد لله رجعنا كنشوفوهم وكنقدروا. هاد التطور في العلاجات ما سمحش غير باش الانسان يبرا كما قلتي، سمح انه تكون واحد جوده الحياه، وسمح انه تكون داك العيش يكون بواحد الظروف اللي الحمد لله يعني الانسان يرجع للمعيشه ديالو.